وصل الدور لعندك. عن جد وصل الدور لعندي، ما كنت متوقعت ابدا. انبسطت هيك وقت التقينا، قلتي لي ما تسألني كيفك. إيه، لانه كثير بتابعك يعني على طول، دائما السؤال الاول كيفك. بتسال عن جد كيفك. صعب يعني، بعتقد انه صعب كل واحد يعبر لك كيفه عن جد، لانه كل واحد فيه اللي مكفيه يعني. بس كمان مو هين انك انت تظهر هذا الشيء بين الناس. أول شيء تعرفين على اسمك؟ همس. همس. مم. همس. همس، حاولي فكري عن جد كيفك. هلا طول ما انا بخير واولادي بخير صحتي بخير الحمد لله منيحه، بس اكيد يعني عندي ندوب مثل كل الناس. شو في هيك، شو في عندك موقف منيح ولا عاطل؟ ما بينتسب بغض النظر؟ يعني هلا اذا موقف ما منيح او شيء ما بينتسى بالمره فعلا هو فقدان بيي. إيه اكيد ما بنسى ابدا. يعني ما بنسى بابا اصلا لحتى انسى انه فقدته. كثير كان موقف صعب علي. جلطة بس فجأة يعني ما كان متوقع. صحته منيحة وكل شيء فيه منيح وكان كتير سبورت عالي لإلي طول حياتي، فكتير كان فقده بالنسبة لإلي هاوية يعني بفترة من الفترات، والحمد لله يعني. بس شو نعمل؟ الوفاة الأب كتير صعب على الابن، بس أصعب على البنت بعتقد. أصعب على البنت أكيد، أصعب على البنت. يعني هو بيكون قدوتها وسندها والداعم لها بكل شيء. وتأكد عن جد لما بيقولوا إنه طول ما هو موجود بضل الأمان موجود، ما بتحس بالخوف. إيه حقيقي. لما راح صرت شوف كل شيء كبير، كل شيء. أي أزمة صغيرة كنت صرت شوفها كبيرة. شو أكتر المواقف اللي مريتي فيها من بعد رحيله وحسيتي إنه فعلاً كنتي بحاجته؟ كتير أشياء، كتير أشياء كتير. يعني أولهم يمكن تربية أولادي كتير كانوا معلقين فيه، وكتير كان هو يعني سند بتربيتهم، موجه على طول. وطبعا حنية ودفى وأمان وكل شيء. الله يرحمه يا رب. ميرسي تعيش. شو أكتر شيء بتتمنيه بالحياة؟ نضل بخير أنا وأولادي، الناس اللي بحبهم، ما انحرم من الناس اللي بحبهم حوالي. هلا أنت كثير قلتي أنا وأولادي، أولادي وأنا. إيه. زوجك وين؟ زوجي يعني مسافر غالبا، معظم وقته مسافر. مم. مم. أنا منفصلة عن زوجي يعني عن بي ولادي، بس علاقتي فيه كتير منيحة، بس إنه يعني لا تتعدى إنه نحن أم وبي. أنت قوية؟ إيه بعتقد غالبا يعني بحاول قدر الإمكان أكون قوية. شو عيوبك؟ شو عيوبي؟ كتار كتار صراحة. غير السؤال. عصبية كتير. ما بسكت على وحدة يعني، وبواجه كتير كتير بواجه. يعني ما بعرف اسكت على حدا مثلا عمل معي شيء ما منيح، دغري لازم روح واجهه، وهذا الشيء بخسرني على فكرة، لأنه بس هو ما بيعمل ولا شيء غير إنه بيصير بيتحسب مني، أما الأذى هو موجود. فهي واحدة من العيوب كتير، المواجهة. فكرتي ترجعي تتزوجي؟ تزوجت فعلا. تزوجتي من بعد؟ ايه تزوجت مرة تانية. هلا يعني شوي ظروف الحياة ما خلتنا نستمر مع بعض، بس كان زواج كتير ناجح وكتير منيح. بس في أسباب تانية بتدخل أحيانا، ما بكفي يعني ما بكفي العشرة والمحبة لا ما بتكفي لتكمل حياتك. بس تحكي عنهم بتحكي بكل رقي. اكيد، لانه كثير هن كمان ما قصروا معي، كثير مناح وعشت معهم. ما في بني ادم بتعيش معه ايام عاطله بالمطلق، مستحيل. في دائما في شيء حلو وفي شيء عاطل. هلا لما بيتغلب شيء على شيء يمكن خلص بتختار انت الحل الانسب، وانك انت يعني تنهي هاي الحياه. بس كانه مارق على راسك كثير، الحياه دعكتك يعني. ايه صراحه مارق على راسي كثير. يعني شوف بالنتيجه كل الناس مارق على راسهم كثير، بس بقى في ناس ما بيحبوا يحكوا عن الشيء اللي مارق على راسهم، وفي ناس عادي ما عندهم مشكله. شكرا لك. هلا باي.